زكيتك شيخ فهمي، شوف لي هاي الفالة تبع راس البابور فتحت ولا ما فتحت؟ هات لشوف. هيك لا توقعها، ما عندي غيرها. شوفها شوفها فتحي. الله لا يعمي لك قلب فوق ما هو مامي. ولك الفالة هاي ما بتنشاف شوف، هاي بتنفخ فيها ومن الصوت بتعرف إذا كانت شغالة ولا مو شغالة. امسك امسك. السلام عليكم. أهلين بالقبضاي. يا شيخ فهمي. يا الله يا الله، السلام عليكم. الله معك، أمان الله. مرحبا بدر. أهلين يا بابي، كيفك؟ مثل العسل على رغيفك. ولك شبك، شو صوتك مخني من ريحة الكاس؟ ما بنا شيء، انت شبك لك بابي، انت شبك؟ ما بنا شيء، جايب لك البابور صلح لي يا بدر. ليك بابي، من يوم رايح انا ما عاد اسمي بدر، انا اسمي معلم مروان البوابيري. بعمرك معلم، راسي احلى رجال بالحارة كلها. يلا واصل وراجع انا حبيبنا اللزق. والله طلع معك حق يا شيخ فهمي، لك هي موتة وحدة. الله لا يوفقك على ضربة طرف فيها ولا اختلي كتفي.